السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من برنامج سبيشال كار. لما شخص عاشق للسيارات بحب السيارات اليابانية وبحب السيارات الأمريكية وبده يجمعهم مع بعض، هاي النتيجة. نجمة اليوم نيسان باترول فيتك عليه ماكينة أمريكية مو عادية. عشاق السيارات، شو تتوقعوا الماكينة الراكبة على هاي السيارة؟ قبل ما نبلش شرح بالتفصيل، تسريب صغير، السيارة قوتها 700 حصان. قبل ما نبلش نشرح عن السيارة والتفاصيل والطرب والدوسات، مو عامل اشتراك، ساوي اشتراك، فعل الجرس، اعطينا لايك وانشر الحلقة بين اصحابك، وبسم الله نبدأ. هيا بنا. أثناء مشاهدتك للحلقة أعطينا تقييمك للسيارة من 100. بسم الله الرحمن الرحيم، بلشت حلقتنا. اسمعوا، هلا بالثمانية سلندر، هلا بالأمريكي. من وين أبلش أحكي وأسولف معكم عن هذا الوحش؟ والله هذا الوحش له قصة عجيبة غريبة. أول شيء هذا الوحش انجن سواب. شو يعني انجن سواب؟ يعني أنت بتركب ماكينة من شركة ثانية مو من نفس المصنع. نيسان عليه ماكينة، الوحوش اللي جاوبوا صح هم المحترفين، عليه ماكينة CTSV 2017، ماكينة وجير اوتوماتيكي من 8 سرعات. هذا هو الانجن سواب تاع هاي الماكينة. الماكينة CTSV بالاساس كم قوتها ستوك؟ 650 حصان. في شوية تعديلات صارت على هاي السيارة. هاي السيارة ديلي يوز 24 ساعة تسوقها، بر اوف رودنج شارع كل مكان مع 700 حصان. ما شاء الله، مشروع روعة. لمن يبحث عن سيارات مزودة معدلة عجيبة غريبة، لا يفوتك تزور موقعنا سيارتي.com. عليه عدد كبير من السيارات والمشاريع المجنونة والفنانة، لا يفوتكم زوروه. من دولة الإمارات وعدد كبير من الدول، الرابط موجود بالوصف. هل موضوع انه انت تساوي انجن سواب سهل وسخيف وبسيط؟ لا، الموضوع معقد ومو بالسهولة انه انت تشغل سيارة انجن سواب، بالذات ماكينة جديدة فيها تعقيد والجير بوكس تاعها كمان، فيعني قمة التعقيد بزيادة. هذا الموضوع ترى مو سهل ولا بسيط. هاي السيارة مشان انت تساوي انجن سواب، اول اشي لازم تركب قواعد الماكينة يكونوا معدلين، لانه قواعد الماكينة الاساسيين تاعون السيارة بالاساس ما بيركبوا على الماكينة الجديدة. 8 سلندر شو جابهم ل6 سلندر انلاين 6، فهذا الشيء شوي معقد. فانت لازم تساوي كراسي ماكينه معدلين. هذا الموضوع مقدور عليه. موضوع تركب الجير الاوتوماتيك ما هو راكب على الماكينه، الامور طيبه، ولكن التعقيد انه انت تركب الديفرنشالات تاعون النيسان فيتك الفور ويل تاعه على هذا الجير. هون يعني الموضوع فيه خربطه وفيه تعقيد، والامور مو سهله ولا بسيطه بهاي القصه. وهي السياره الدفع الرباعي تاعها شغال وامورها طيبه 100%. نعطيكم دوسه فاصل طربي، بسم الله. الله والله الحبيب. والله صوت السوبر روعة. ماكينة CTSV ماكينة LT4، هاي الماكينة أسطورية صراحة. تم استخدامها على عدد من سيارات جنرال موتورز، من أبرزهم كورفت ZR1، ومن أبرزهم كامارو ZL1. هدول الأساطير، متخيلين؟ وأكيد الكاديلاك CTSV. هدول 3 سيارات أساطير جنرال موتورز. هلا الماكينة هاي ركبت على فيتك. تخيلوا الوضع، تخيلوا الوضع. احنا بنمشي عليه هلا دفع خلفي سنجل، وبإمكانك تركب الدبل فور ويل، فأنت فور ويل اللو والهاي شغالين. فتخيلوا دفع رباعي، ماكينة أمريكي. شو الحسبة العجيبة هاي الغريبة؟ انت تدخل بالفيتك هذا الصحراء، الفيتك جبار اصلا بالصحراء، قوي كثير، بس تخيلوا تدخل بر وتعطيها اكشن وفور ويل، بس الصوت 8 سلندر، الصوت سوبر تشارج، الصوت ونين، صوت الونين طالع مليون. فيعني في متعة قيادة روعة، في هيبة وحضور
جميل جدا. هاي السيارة شو عليها تعديلات وتزويدات صارت مشان انه تجيب 700 حصان. السيارة راكب عليها فلتر هواء معدل والانتيك مفصل من عند بولت ابو ظبي، والسيارة عليها فول اكزوست، هيدرز وداون بايب، ولاخر السيارة كلياتها اكزوست واحد بدون صبابات. صوت السيارة على المشي العادي جميل، هدرة جميلة مو عالي ولا ازعاج، ولما تدوس طرب اكشن والونين يطغى على صوت الاكزوست، فانت مستمتع بالسياره على الاخر. هاي من اهم التعديلات اللي صارت عند بولت ابو ظبي. بولت فتحوا مصنع جديد بابو ظبي، الجماعه محترفين نفخر فيهم، هذا شغل عربي ابداعي، فما شاء الله شغل جميل جدا. وانتم شفتوا بالفيديو تصوير الماكينه والشغل تاعها. طبعا هاي الاشياء المكس السحري مع 650 حصان وكاله مع السوفت وير برمجه، السياره ما عليها ستاند الون كمبيوتر، عليها كمبيوتر تاع السي تي اس في، بس من خلال الاتش بي تونر تم اختراق السكيورتي تاع هذا الكمبيوتر وبرمجه السياره برمجه احترافيه مشان تكون سيفتي للسياره بدون اي مشاكل، تزيد قوتها ومع الحراره وبتقدر تستخدمها كل يوم، امورها طيبه، ما عندك ولا مشكله بهاي السياره. في 3 مبردات للسيارة، الأول مبرد زيت الجير، والثاني مبرد زيت الماكينة، والثالث مشان يبرد السوبر تشارج، موجودين في مقدمة السيارة مشان نضمنوا أكبر كمية هواء تضرب فيهم مشان يتم التبريد، والحمد لله ما في مشاكل حرارة بهاي السيارة. مع البرمجة والحركات الموضوع بروجكت أنا بشوفه ممتاز. وبطارية السيارة كمشروع انجن سواب موجودة بالصندوق بالخلف، كأنه سيارة أمريكية قاعدة بالخلف، البطارية بتقول لك خليني قاعدة برواق ما في حد جنبي، الأمور طيبة. من أبرز التعديلات اللي صارت على هاي السيارة كمان من الشكل الخارجي، غطاء المحرك عليه فتحات مشان يساعدوا بالتبريد. السيارة عليها جنوط 17 انش ميثود للأوف رودينج والأكشن، ومعطين منظر جميل. من أبرز التعديلات لتحسين أداء هاي السيارة مصات الصدمات الراكبين على هاي السيارة. مصات الصدمات حكاية قوية، معدلين قوايا مشان يعطوك تحسين للثبات، بالذات إذا أنت بتدخل فيها أوف رودينج وأكشن، الموضوع يعني بدك البالانس يكون ماسك منيح. نعطيكم دوسة طربية، فاصل طربي، نغير الشاشة تاعت الموتك، شوفوا الشاشات، يلا. والله صوت السوبر تشارج قصة وحكاية هاي السيارة ما شاء الله. مشاريع السيارات المعدلة ومزودة بدها قطع وتعديل وتزويد، معنا الأمور بسيطة. زور تطبيقنا AA Perf، موجود الرابط بالوصف، حمل التطبيق، قطع تعديل تزويد أمريكي ياباني، شو بخطر ببالك إن شاء الله تحصل قطع بأفضل الأسعار والشحن لكل دول العالم. ما شاء الله كمية العدادات والشاشات المبرمج عليهم السيارة كبيرة، اتوقع بجوز في 6 شاشات مختلفين، تصاميم مختلفة، فيها ابرز المعلومات، الغمازات، الاضوية، كل هاي المعلومات شغالة بهاي الشاشة، برمجتها مو سهلة. شو الشاشة الراكبة؟ شاشة موتك سي 12 على فكرة هاي الشاشة اتوقع كان رينج سعرها قبل 3-4 سنين يعني تقريبا 20,000 درهم. هلا مع أزمة المايكرو تشيبس والشحن العالمية هاي شاشة انقرضت، مش موجوده. يعني انت هاي الشاشه لو تفكها وتبيعها تقول للشباب ايه شاشه سي 12 للبيع، عادي جدا تساوي زحمه بالموضوع، تساوي مزاد على هاي الشاشه ما شاء الله. ففيها قراءات وعدادات وشفتنج لايت وحركات يعني جميله. ابرز عداد حبيته صراحه نفس تاع السي تي اس في، فانت معطيك شعار النيسان والفيتك والسي تي اس في قدامك، والله الوضع عجيب غريب يعني حركات. والسياره الجير الاوتوماتيك تاعها المنظر تاعه، هذا الجير تاع جنرال موتورز، 8 سرعات، سريع بالتبديل، على خطوط بيكون الار بي ام مع الغيار الثامن مرتاح 1000 وإشي دوره، يعني بتكون انت ماشي اقتصاديه بالبترول، اقتصاديه، اتوقع اقتصاديه افضل من الفيتك العادي، انا هذا توقعاتي. السياره خزان البترول تاعها عليه مضختين
بترول معدلين مشان يضمنوا انه كميه وقود كبيره توصل لهاي الماكينه. هاي الماكينه ما عليها لا بستن ولا دراع ولا كرانك ولا هدات معدله، في مجال تقوى اكثر واكثر بكثير، ولكن هي السياره معموله سيفتي 100%، تكون انت تستخدمها كل يوم، مصروفها منطقي عادي جدا. من الامور اللي كنت اتمنى تركب على هاي السياره كتعديل، هيك تخلص الحزمه تصير 100%، بركات معدله. بكل صراحه قوه السياره سريعه نشيطه قويه، 700 حصان. كنت اتمنى يكون في بريك قوي معدل يوقف هذا الوحش عند الحاجه، الله يبعد الشر. من ناحيه الاضافات والاوبشن، مثلا المكيف فريزر شغال، اموره طيبه، الشبابيك كله شغال، يعني كل اوبشن ومواصفات السياره ضلت شغاله، لم يتم الاستغناء عن اي اوبشن بهاي السياره. نغير لك الشاشة كمان مرة، هاي شاشة جديدة والله، الحلقة هاي تبديل شاشات. كل الشكر لأخوي محمد الجابري صاحب هاي السيارة والمشروع المجنون، قدم لي إياها نصور لكم حلقة سبيشل تعجبكم تطربكم. الله يبارك لك يا محمد بهاي السيارة. عندك سيارة مميزة، عندك سيارة سبيشل، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام، وإن شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك ببرنامج سبيشل كار نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جديد. في أمان الله.